بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذا اصدقاء ديالي وصديقاتي وحفايدي ووليداتي، وكلشي لاباس، كلشي بخير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى اهل سيدنا ابراهيم. اصدقاء ديالي، عندنا واحد الموضوع انا شتو البارح، والبارح ما عجبنيش، ديال هذوك ديال هولندا اللي نايضين اليهود وكيدقوا فيهم وكيربجوا فيهم. واش دخلنا عليكم بالله، واش عمركم شفتي شي فلسطين هازه الراية وتقول راها الصحراء مغربيه؟ دابا جبتوا النحل على روسكم، والرايس ديال هذيك ديال الفلسطينيين تما فسميتو تيستنكر هادشي اللي درتو. إيه، تيبقى فينا الشعب الفلسطيني، ماشي ما كيبقاش فينا، ولكن الكبار ديالهم راه كلهم مع البوليزاريو. من هذاك اللي مات، اللي قتلته اسرائيل في ايران، ولا داك حزب الله، حسن حزب الله ولا شي يقولوا ليه، اللي مات. هادشي راه كاملين هم مع البوليزاريو، وانتم كتهزكم النفس على فلسطين. ياك فلسطيني وكلتو وشربتو وجوجتو مغربيه، شبع فيكم معيور. يلا، ياك ياسر عرفات الله يرحمه ياك كان استقبل الرئيس ديال البوليزاريو، ياك محمود عباس مشى حتى لعندهم. يلا يقول لي شكون هذا اللي تيهضر لكم على بلادكم وعلى الصحراء ديالكم؟ وهضروا على ديالكم وهضروا على الصحراء ديالكم. ها هما في الاخر تخلى عليكم، في الاخر قال لك استنكر كلشي، نتوما اللي جبتوا البلا. يلا، هو شي في الحبس، شي في المحكمه، شي غيجريو عليه يردوه لنا وتيهددوا الناس اخرين. ايوا هادشي اللي كديروا راه ماشي هو هذاك. انا بعدا ما عجبنيش، انا كمواطنه، انا ما قاريه، ما عارفه نكتب، ما عارفه نمسح والو، ولا هادشي اللي كديروا. قال لك قيس قبل لا تغيس، وكثرت المرا كيتلي الغيس. ولكن باش تنوضوا نتوما لواحد الانسان في واحد البلاد ماشي بلادكم وتنوضوا ليه وتدقدقوه وديروا ليه، في الاخر قال لكم نتوما احنا ما مسؤولينش على هادشي، نتوما اللي مسؤولين عليه. يلا، ياك الكبير ديال فلسطين، ياك الراس ديال فلسطين، ديال الجالية الفلسطينية في سميتو في هولندا. ايوا يلا، ودابا واحد الا كان خدام شحال من عام هزوه لوحوه في المغرب، واحد حكموا عليه يعطي خطيه ما عندوش هذيك شوية اللي غادي يصيفط الوالدي ولا الولاد وغادي يحطها في المحكمه. ايوا يلا، او لا غادي يحكموا عليه ب3 شهور ولا 4 شهور وهو مغرب على بلادو وعلى ولادو. هادشي راه الناس كتفاهم بالعقل. قال لك الباب اللي يجي من الريح نسدو. اش غادي ندير انا بالمشاكل ديال الاسرائيليين؟ عندنا حنا المشاكل في بلادنا. ها هي الصحراء الشرقية تهضروا عليها، ها سبته ومليليه تهضروا عليها، ها الصحراء الغربية تهضروا عليها. ايوا يلا، وعلاش ما كتهضروش على ديالنا حنايا؟ علاش ما كتهزوا هذاك النفس كاع اللي فيكم؟ ها هو زياد هو هددات الشركة ديالو اللي كتنظم ليه ولا اش كدير ليه، قالت لي راه الا زدتي في هادشي اللي كدير راه غادي تشوف تقلب على شي فرقه، راه كاع الفراقي ما تلاو يلعبوا. انا ولا حتى هو كيلوح. هذاك النهار انا هضرت وقالوا لي انت اش عرفك لهداك الشيء، واش بغيتي هذاك الشيء، تيعايروا فيا. دابا داك الشيء اللي كنت هضرت عليه ياك هما تتوصلوا عليه. راه حشومه بحال هكا كلها. شوفوا الناس اللي خدامين، والناس راه كاينين النواب تمايا، كاينين في سميتو في المخزن، وكاينين في كلشي تمايا. راه ما تحرموش الرزق للناس اخرين وما تقطعوش الرزق للناس اخرين، بلاتي هو احسن. داروا لكم شي حاجه، كاين القانون، كاين المخزن، باش تغطسوه في الماء وتابعوا بديك الهضرة الخايبة في الشريعه. جا ولد فعله ولد التركة ولد، راه حشومه. بنادم اللي كيسمع بحال داك الشيء راه عيب. هي عارفاكم راكم الرجال، حمرتوا لينا وجوهنا، ولكن لا، راه غادي تضيعوا الناس اخرين وغادي تضيعوا نتوما روسكم اللي خدمتوا شحال. شوف شحال من واحد تمايا خدام تاعيا وفي الاخر هزوه يلوحوه في المغرب. غادي تولف انت المغرب اللي عندك الطوموبيل ديالك وعندك كلشي ديالك، هزوك يلا بال passeport ديالك يحيدوه لك يحطوك في المغرب في الناظور. يلا كي غدير؟ فين غادي تمشي؟ اش غيبقى لك؟ لا mandat، لا خدمه، لا الولف. ما ولفتيش الوطن ديالك، وليتي انت خاصك غادي تجهل، غادي يخرج لك العقل. حنا راه ماشي بقى فينا، درتو هي، ولكن لا، ها هو سنكر لكم كلشي. راه الكبار ديالهم كاملين راه مع البوليزاريو. راه الشعب اللي كياكل الشحت غير دوك الفقراء، راه غير الفقراء اللي كياكلوا الشحت في فلسطين. راه شي في الاردن، شي في لبنان، شي في اسبانيا، شي في امريكا، شي في ايطاليا، شي كل واحد فين كاين. واش جالسين في زعما في فلسطين راه كيطيح عليهم القرطاس؟ كيطيح غير على الفقراء. الله يكون في العوان. ما غاديش نلومكم، هي هزاتكم النفس على اسميتو. وشوف شحال من اسميتو نتوما كديروا في المسيرات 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 المسيرات. او عيقتو كاع، والله الا عيقتو. انا بعدا ما عجبنيش داكشي. كل واحد في بلادو، كل واحد عارف المشاكل ديالو. والله الملك ديالنا راه عيان، راه مريض، الله يشافيه، الله يشافيه والله يزيد عليه الشفاء. خليوه شي شوية يرتاح، خليوه شي شوية يشد الصحة ديالته، راه ما عنده ما يدير بالمشاكل، يكفيو غير المشاكل ديالو ديال هنا. الا عطاكم الحرية واحد شوية هضرتو ودرتو وقلتو وقلتو، الله يجعل البركة. واني باش تبقاو نتوما مكرين عليها مكرين عليها، راه الحاجة الدبره الا حكيتي عليها تتولي غادية بالدم. والله انا بعدا ما عجبنيش هادشي هذا، هادشي اللي كديروا ما عجبنيش. انا المواطنين المغاربة سمحوا لي الا قلت شي كلمة خايبة ولا خسرت الهضرة ولا، سمحوا لي، انا هادشي ما تيعجبنيش، هادشي ما كيجيبش بالخير. والله هادشي اللي كديروا ما تيجيبش الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.